واقيلا البوليس ديال قال لك بالنسنس تيخاف من البوليس والعساس كثر ما تيخاف من الجنون. يا دري، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو جديد و reaction جديده. بالنسنس احسن مغامر اللي معروف في المغرب ويمكن احسن مغامر في العالم كامل، يعني يخدم بلا matériel، ما عنده والو، يعني ما عندوش طاقم تقني ولا هادي ولا هادي. المهم كنتمناو ان شاء الله يكون عنده شي طاقم تقني ولا شي حاجه. كيحط لنا واحد المغامرة في la chaîne ديالو واللي دارها في تونس، يعني ماشي في المغرب وفي تونس. قال لك باش يشوف شي قصر ولا هادي. المهم خليكم مع الفيديو، ما تمشيو فين، ديروا like الى عجبكم، تابوناو. يلا let's go. هذا هو الفيديو ديالنا اخوتي، مغامرة اكتشاف قصر في تونس وسط البحر 2 كيلومتر. تصدمت. شوفوا عاوتاني شنو غيدير لنا بنسنس. سير على الله، بنسنس ديما تيصدمنا. سير اخي بنسنس سير. السلام عليكم الدراري. ها هو. ان شاء الله غادي نمشي لديك الجزيره، راه هي لا، ما عندوش بالنسبة، ما عنده intro ولا والو، تيجي تيخرج لك نيشان: السلام عليكم الدراري، نمشي لديك الجزيره، راه نمشي لهنا نمشي لهنا. بالنسبة لكم. ما عندوش intro ولا شي حاجه. تقريبا شي 2 كيلومتر مع 3، ما عرفتش بالضبط. حاجة زوينة عندهم هنا في تونس، اقسم لكم بالله حاجة زوينة اللي لاحظت، ما كيجريش معاك بنادم بعينيه، فهمتيني؟ ما هذيكش. ها هما الناس كاينين هنا والله عقليتهم بحال الكور. زوينة لا كانت هاد القضية هادي، يعني ما بقاش جاري معاك بنادم. المغرب راه غاز بغيت دير شي حاجة يوقفوا عليك. طاليان، فهمتيني؟ دبر راسك، بغيت دير شي حاجة ديرها. هو بالنسنس كيوجد باش يغوص. قبل ما ديرها بحال هكا. السلام عليكم، اش كدير خويا تما؟ والله العظيم والله ما كذب والله. حراسة المشددة المغرب دري الامن. امن الوطن. كيفاش كيشوفك الله اعلم، واش ديري شي كاميرات ما كنشوفوش حنا ولا ما عرفت. دايرين الدرونات في السماء. واش بوطوات دايرينهم كانار هما كاميرات، ما عرفت اخويا والله ما عرفت. المغرب. هذا بزاف. نسنس هذا. راه كتفكر. يلا الدراري هادو راه خسروا. هو غادي. جمعي colle spéciale تلصق فيهم colle spéciale. قال لك دار لهم colle spéciale تلصق فيهم colle spéciale. غنخليهم هنا. لا. غادي نلبس هادو، واخا هادو ماشي ديال العومان ولكن ما عندي ما ندير، وجاب الله. ديباني بالنسنس. على الله، لا حول ولا قوة الا بالله. هو غادي يمشي. كيف؟ شو لا منظر، سبحان الله كاين في هاد البلاصة في تونس، سبحان الله زوين. شو لا منظر تبارك الله كيدير زواو. كاين يمكن شي جزيرة، كاين شي قصر تما لداخل غادي يمشي له ويشوفو. يا هو رب. غادي يمشي. يا رب يا رب. ولكن كيدير يصور، واش نعرف كيدير يحط الكاميرا، وقيلا الكاميرا حطها في هذيك اللعيبة وتبقى تابعه من اللور، يجرها وتبقى تابعه. هادشي اللي تنظن. واو واو واو. هو غاد بالنسبة ما عندوش داكشي ديال تعطل ولا جاب ال retard، نيشان فرتي. يلا. هو غادي. يلا الدراري يلا مشيو. ايه راه البلاصة شوف فين هي، هذاك هو القصر اللي غادي يمشي له. شو داكشي اللي قلت لكم، داير داك اللعيبة اللور ورابط فيها الكاميرا وهو غادي، فهمتيني؟ هو غادي. سير اخي بالنسنس، هو غادي ما عرفت فين وصل. هاد الكاميرا عنده زوينة، تتبقى تدور، تتبقى بحال 3D ال drone واقيلا. شو المناظر في تونس، شو تونس زوينة تبارك الله. شاي 2 كيلومتر اخوشي، يعني راه صراحة بالنسنس خطير في العومان، يعني 2 كيلومتر راه كيقولها هي الفم، ولكن تيدرع وماشي عياس سبحان الله. هادشي باش ناضي. هو قرب يوصل لذاك القصر. شو سبحان الله على قصر كي داير. حتى حنا عندنا واحد بحال هذا تقريبا في المغرب، ما عقلتش هنا بلاصة كاين بحال هذا القصر هذا كاين في المغرب، قال داك التكانه ولا ما. ها هو وصل على سلامتك. حاشاكم، لقد وصلت بنجاح. الله يا إلهي هذا جميل. يا إلهي هذا جميل. أول عربي يذهب إلى. تلقى التوانسة تما وما تيمشيوش هاد البلاصة، تيخافوا. ها جاب النسنس ما كيمشيوش دخل هاد البلاصة، التوانسة وما كيمشيوش. شو تبارك الله على ديكور في الماء. مسكين صراحة بالنسنس ظريف، الله يعمرها سلعه، ولد الناس مسكين. ومشكلة تيعوم في البرد يا صاحبي، البرد وكذا وهادي، وتيعوم تما في البرد عادي ناري. باش نقول لكم هذا الانسان هذا ماشي طبيعي، هذا الانسان هذا راه ماشي normal اخويا، ماشي normal بالنسنس. يا سلام وما جاورها. اجي عندي اجي. سير اخويا سير. اجي عند خوكم اجي. اجي عند خوكم، ماشي يضرب على الكاميرا. اي حاجة تضربك في رجلك. الله يستر لنا. انت راه تضربها ماشي. غادي ندير بحال هكا، غندير هكا. شنو باغي يدير؟ هنايا باش ما يديرش لي الواد يقدر يطلع. اجي عندي اجي اجي. ندير هذه هكا حتى هي. الدري خصني نقطع. شو لا منظر تبارك الله، شو شحال زوين. شوف شوف. شو علاش كتمشي ما عرفت علاش كتمشي. واعر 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 صراحة. بالنسنس كيمتعنا. بدينا. قدر الله يستر تكون شي ناري شي جنهون وانا لا اعلم. بالنسنس كيضرب التونسية. ما شاء الله قصر جميل والله جميل جميل جدا والله العلي العظيم. وندي زعما نهضر مع وزارة وندي. انا نقول وندي. السياحة التونسية ترمم هذه البلاصة هذه وتجعلها مركز سياحي لأنها جاش في منطقة ما شاء الله. شوف هو غادي ما عرفت فين غادي. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف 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 على ديكور شحال واعر. تشهاد تجي تجلس هنا وحق الله العلي العظيم. شوف كلشي تيبان تما. شوف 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 كلشي تيبان. ما شاء الله. شو قداش شوف شوف كيفاش بناوها. هنا في الكاميرا كيبان صغير، ولكن ايوا تشوفوا يعني هكا مباشرة كيبان كبير تبارك الله. كيفاش رمموها. الناموسيقى روسوني قال لك. شنو هو هذا؟ لانني خصني تلفت ما عرفتش منين نطلع والله ما عرفتش بالله. واو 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 واو. قال له الناموسيقى روسوني. لا شوف سبحان الله ما عرفت شنو هاد اللعيبة دير بحال القبوره ولا ما عرفت شنو هاد الشيء هذا. واقيلا ماشي واقيلا البوليس ديال قال لك بالنسنس تيخاف من البوليس والعساس كثر ما تيخاف من الجنون. شوف داروا لي شوف الناموس يقرص اصاحبي. عضاتو شنو ولا الناموس يقرص، بغى يضرب التونسية، تيتعدى على اللغة التونسية. هو دخل شو لا بلاصة تبارك الله. شوف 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 ما شاء الله. واو واو واو. انظر انظر انظر. شو شو على قصر تبارك الله. شوف شوف. واو واو واو. ما عرفتش شكون اللي بناه، وقال هذاك الرومان. شو هاد البلاصة دايرة بحال داك السجن اللي كاين في مكناس، داير بحال هاد الشكل هذا، داير داك واحد السجن كاين في مكناس داير بحال هاد الشكل هذا. لا ينام فيهم احد. كان ناس جوا هنا. شو شو. واقيلا راه بداو في الترميم شتيهم، راه جابوا السيما وجابوا كانوا يصايبوه. كان حبس ما كيبانش لكم هاد الدراري هاد، ولكن صبروا عليا راه ما كيسحبش ليا هاد البلاصة مظلمة والله. تنجيب البيل بالله هذا هو. دير بحال المتاهات هاد البلاصة هاد. لا كان حبس السجن تبارك الله والله 100% هذا كان سجن ام كان زعما مطبخ، ولكن مطبخ في الباب لا كان سجن 100%. تبارك الرحمن. شوفوا على ديكور تبارك الله برا، شوف تبارك الله صراحة زوين هاد البلاصة هاد. انا فرحان والله فرحان. فرحان اني حتى حنا فرحانين معاك اخي بنت. المكان خاصة مصباح. واو. شو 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 تبارك الله على بلاصة. هنا سأسكت قليلا. قليلا اسكت واخمم. واو، صراحة بن نسنس كيمتعنا بهاد الفيديوهات. هذا الشيء هذا تشوفوه في ناسيونال جيوغرافيك. انني انظر، انا في وسط، زعما انا في عين المكان. واه، شو شو. كنشوف هاد البلاصة هادي كيفاش دايره. امسح لكم عينيكم شوية بلاتي. مسح لنا عينينا، قال لك يمسح لنا عينينا. التلفازه، ما شاء الله، والله الا ما شاء الله. نري كرسي هون، oui كرسي هون، oui كرسي هون، هناك العساس. قلت لكم بن نسنس يخاف من العساس اكثر ما تيخاف من الجنون. العساس. واش العساس يجلس هنا ولا كيفاش؟ عساس هون، هناك عساس، واقيلا كيرمموها، هادشي اللي بان لي انا. هذا جامع، ولكن الرومان كاع ما كانوا كيصليو. قالوا الرومان كاع ما كانوا كيصليو. ما شاء الله، والله او الله. سمعت. اي ا او. ايه اه. وبرواتاش كيفاش هبطوا منهم. على هذا. بغيت ندخل لي بالليل، والله انا جيعان، احس بالجوع، اريد ان ادخل له ليلا لانني اريد استكشاف هذا المكان بالليل. بغى يدخل له بالليل، تيموت على شي حاجة سميتها الليل. بنت الناس، شو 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 على منظر، واو واو، تبارك الله، سبحان الله. 4000 سنه، 5000 كثار. يكون قديم هادشي هذا. دابا دار السقف، شو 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 شو، سبحان الله على منظر كي داير. هذا راس الفوق ديال القصر، هاد البلاصة هادي الفوق ديال القصر، طلع فيها هاد البلاصه. صح، من هنا ما عرفت شي واحد. ناري. بئر، والله بئر هو. شو ما تيخافش، شو شو بير فين طالع اصاحبي كيجري. منين جيت؟ قال له منين جيت؟ هذا شو على ديكور، تبارك الله، واو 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 واو، شو على ديكور، تبارك الله، شحال زوين، ناري، واعر واعر واعر. ركزوا في هذا الجمال. جمال، سبحان الله، شوف شوف شوف. الجمال. هاد البلاصة هادي كاينه في وسط البحر، هاد البلاصة شوف شوف في وسط البحر. والله ما شاء الله. واو واو واو، صراحة بن نسنس كيمتعنا بهاد المناظر الخلابه. والله. اي نري شوية على الواحد. منين جيت؟ شحال قالوا منين جيت؟ من هنا. دري. عليكم. نساء. ندير فيديو باش ما يجينيش مونتاج صعيب. ايه هاي هبط يدخل لذاك البير ولا كيفاش؟ ناري. من الفوق كيفاش داير؟ وقال كان اختفى يا اختفى دايرينو بحال تلفلو البير ما باقل فيه فين كان. لا بحال الجامع، والله الا بحال الشكل ديال الدراري. بالنسنس عيا. صافي ساليت، دابا غادي نعاود نشق طريق باش نعاود نرجع العلامات التاريخية. صراحة داكشي في نار. وسط نهر تونس، ما شاء الله. شو تبارك الله على منظر ساحة كي داير. ساحة جميلة والله. شي حاجة ناضيه ناضيه ولكن ناضيه. ما عرفتش منين جيت يا صاحبي. تلف على ما عرفتش منين جيت. بالنسنس تلف على الطريق. والله ما عرفت منين جيت. بيدي داير بحال المتاج. درت على الطريق. واو. ورجع لفوق. شو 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 شو. ركز، واو. ما شاء الله، ما شاء الله. واش كاميرا كتسجل؟ ما شاء الله. شو دور؟ المشكلة هي الا كان تيسجل وما كتسجل والو، يضرب له هادشي كامل في الخوا. هادو كانوا جنود، كانوا جنود هناك يحرسون هذا المكان. بلاتي بلاتي. ويلي ويلي ويلي، كان غادي يطيح مسخوط. يا بسم الله. ناري. ناري مسخوط شي يدير اصاحبي. المشكل طاح تما ما كاين اللي يعتقو، انت كاين حتى واحد سير واحد السيمانة ولا غادي يعيقوا به. جميل. الله يستر. جميل والله جميل. واو واو على منظر واعر واعر تبارك الله. راية المغرب. فين هي؟ لا لا مش هاي. راية السلطان. وكان هذا هو الفيديو ديالنا خوتي ديال خونا بن نسنس، كانت هذه هي المغامرة ديالنا اللي دارها في تونس. وما تنساوش ديروا واحد like للفيديو اللي عجبكم، عاونونا اخوتي، وديروا واحد الاشتراك. وهذا ما كان، ما تنشربوش القهيوات مع اللي كان، وتشاو.